20. لا، كاظم الساهر ما رفض. اكثر فنان يحب العراق هو كاظم الساهر، وأنا ضد هاي الهجمة الشرسة. السفير الاغنية العراقية والعربية العملاق، الفنان انحني له كاظم الساهر، ويجي بعده ماجد المهندس. اهم اصوات عندنا وصلت الصوت العراقي والطرب العراقي الاصيل اول مرة من العراقية، النجوم العراقية وللعربيه وللعالميه. احنا شلون نتكلم عليهم بهاي الصورة السيئة ونشوه سمعتهم قدام البلدان، وهم اهم صوتين، هم هو كاظم الساهر وخليفته ماجد المهندس، ويجي بعده رضا عبد الله. هم هذول الاصوات. واكيد عندنا حاتم العراقي، عندنا محمد عبد الجبار، عندنا هيثم يوسف، عندنا صلاح حسن، عندنا اصوات تخبل. بس احنا شنو الشيء اللي قدام الدول اللي وصلوا وتعبوا واجتهدوا وسهروا؟ يعني هو اكو اكثر واكثر واكثر فنان يعني يبكي، والله يبكي على العراق، بكي، يبكي دم.